السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في مطبخ أشرف. بغيت نشارك معكم البهلة. هنا عندي 2 كيلو ديال الطحين ديال الحلويات، عندي 2 كيسان ديال الكاوكاو اللي محمر ومهرمش، 2 كيسان ديال الججلان، 2 زلايف ديال الزبدة، قبيصة الملحة، 2 أكياس ديال الفاني، و6 ديال الأكياس ديال الخمارة، و2 كيسان ديال سنيدة، معلقة كبيرة قرفة. السنيدة راني طحنتها، واللي بغى يضاعف المقادير غادي يضاعفهم. انا بغيت كميه تكون كثيره. غادي ندير النواشف، كاوكاو غير هرمشتو، حتى الججلان محمر حتى هو غير مهرمش. والزيت عندي غادي ندير 4 ديال الكيسان. غادي ندير ديك الاكياس ديال الفاني، ندير حتى الخماره، غادي نخلط ديك النواشف مزيان. غادي ندير الزبده، غادي نخدم ديك الزبده مزيان مع النواشف، عاد ندير الزيت، الكاس الاول، الكاس الثاني،
هاد الكاس الثالث صافي، وهذا الكاس الرابع صافي. دابا غادي نخدمهم مزيان. ما كنجريهاش بزاف، يعني كنخليها ما كتكونش جاريه وما كتكونش ناشفه بزاف، غير كتبدا العجينه تجمع لنا في يدينا صافي. غادي نخدمها في الحكاكه باش كتفتخ مزيان. تساعدنا ملي غادي نجيو نكوروها. غادي ندوزها كلها في الحكاكه. كما كتشوفوا هانتوما هي تبدا العجينه تجمع لنا في يدينا صافي. نجمعوها وكنكورها من يد لهاد اليد صافي، ونضغطوا عليها شويه. صافي نحطوها في صفيحه الفرن. ها هي بعد ما كورتها كلها. ها هي العافيه خصها تكون مهيله بزاف، وحتى كون سخون الفران عاد كندخل لاطه الفران. ها هي بعد ما طابت راه كلها جات مشقه.